أهلا بيكم في تحليلنا الجديد. النهاردة هناخد الكلام الأكاديمي التقيل الخاص بأساسيات الإدارة ونحوله لخطة عمل واقعية ومفيدة جدا نقدر نطبقها على الأرض. تركيزنا الأساسي هيكون على مرحلة حاسمة جدا، وهي النقلة من مجرد إننا بنخطط للمشروع للتنفيذ الفعلي الحقيقي. خلينا نبدأ فوراً. أجندتنا النهاردة سريعة ومهمة. هنعدي مع بعض على كوبري التنفيذ ومبادئ التوجيه، وهندخل في تفاصيل المحرك البشري اللي هو القيادة، ونستعرض مصادر القوى الخمسة، وأخيراً هنفك شفرة نظريات القيادة. يلا بينا. خلينا ندخل في الموضوع ونتكلم عن التوجيه. دي الوظيفة الثالثة في الإدارة. تخيلوا معايا إن المنظمة دي عاملة زي العربية بالظبط. التخطيط هو الخريطة اللي هنمشي عليها، والتنظيم هو الشاسيه بتاع العربية، بس التوجيه بقى ده الدركسيون. من غير الدركسيون ده العربية هتفضل مركونة مكانها، ومش هنترجم أي خطة لحركة فعلية. في ناس أحياناً بتفتكر إن التوجيه ده مجرد إيميل بيتبعت في أول المشروع وخلاص. لا خالص، ده نشاط مستمر ما بيوقفش. هو عبارة عن تيار دايماً نازل من فوق لتحت، من الإدارة العليا لكل الفريق. التيار ده هو اللي بيدي استقرار للشغل، وفي نفس الوقت بيخلينا جاهزين ومرنين كفاية عشان نتكيف مع أي مطبات أو تغييرات مفاجئة. وعشان أي مدير يسوق العربية دي صح، في مبادئ أساسية لازم يظبطها. أولاً، تجانس الأهداف، يعني باختصار لازم هدف الموظف يكون ماشي في نفس سكة هدف الشركة. تانياً، وحدة الأمر، يعني الموظف ياخد تعليماته من رئيس واحد بس عشان ما يتشتتش، وطبعاً من غير إشراف مباشر وتواصل واضح وفعال الدنيا هتبوظ والجهود هتضيع في الهواء. طيب، إزاي نحفز الناس؟ هنا المصادر بتشرح لنا نظريتين في منتهى الذكاء. الأولى هي نظرية التوقع، ودي بتقول إن الناس بتشتغل وتطلع أحسن ما عندها لما تكون متأكدة ومؤمنة إن تعبها ده هيوصلها للمكافأة اللي مستنيينها. التانية بقى نظرية مستوى الطموح، ودي بتلعب على سيكولوجية النجاح، إن كل ما الفريق ينجح أكتر في الماضي طموحه بيكبر ودفعه للشغل بيزيد. الاتنين بصراحة أدوات سحرية في إيد أي مدير. لما التوجيه هو الدركسيون زي ما اتفقنا، في القيادة بقى هي الموتور، هي القلب النابض لعملية التوجيه. القيادة هي قدرتك إنك تفهم دماغ اللي قدامك وسلوكه وتأثر فيه عشان يحقق أهداف المنظمة. من غير شرارة التأثير دي أحسن خطة في الدنيا هتفضل مجرد شوية حبر على ورق. وهنا بيطرح نفسه سؤال عملي جدا: إزاي القائد بيقدر يمارس التأثير الحيوي ده فعلياً؟ بيجيب القوة دي منين؟ ده اللي بياخدنا لمصادر القوة الخمسة للمدير. القوة هنا مش المقصود بيها حاجة واحدة، دي ليها أبعاد كتير. بتبدأ من السلطة الرسمية أو الإدارية اللي بتيجي من الكرسي والمسمى الوظيفي، وبعدين في قوة إنك تدي مكافأة أو حتى قوة الإكراه والعقاب. بس الأهم والأقوى بجد قوة الخبرة، لما تكون فاهم تفاصيل شغلك صح، وقوة التأثير الشخصي أو الكاريزما اللي بتخلي الفريق يحترمك ويعجب بيك. المدير الشاطر هو اللي بيعرف يعمل الميكس الصح بين كل المصادر دي. الكلام عن القوة والكاريزما دايماً بيودينا لسؤال تاريخي، سؤال الأكاديميين والمديرين دايماً بيتناقشوا فيه: هل القادة دول ناس مولودين كده بالفطرة، ولا القيادة دي مهارة نقدر نتعلمها ونطورها بالتدريب؟ عشان نرد على السؤال الممتع ده محتاجين نفك شفرة ونفهم تطور الفكر القيادي اللي اتقسم ل3 مدارس أو فئات أساسية: نظرية السمات، النظريات السلوكية، والنظرية الموقفية. تعالوا نفصصهم مع بعض. في البدايات خالص الدراسات ركزت على نظرية السمات، أو اللي بيسموها نظرية الرجل العظيم. النظرية دي من الآخر كانت مقتنعة إن القيادة دي في الجينات، القائد بيتولد بصفات وكاريزما فطرية مستحيل حد يتعلمها. يعني المنطق هنا إنك يا إما تتولد باللمسة السحرية دي، يا إما مفيش أمل. بس بعد فترة حصل تغيير جذري وظهرت النظريات السلوكية. دي بقى قلبت الترابيزة وقالت سيبك من موضوع الفطرة ده، القيادة مش مرتبطة بإنت مين، القيادة مرتبطة بإنت بتعمل إيه. ركزت على تصرفات القائد وتفاعله مع الفريق والشغل، يعني حولت القيادة لسلوك نقدر نراقبه نقيمه، والأهم نقدر نتعلمه. وأهم أداة وقمة التطور في النظريات السلوكية كانت الشبكة الإدارية. دي خريطة ذكية جدا بتوزن بين حاجتين: المدير ده مهتم بإنجاز الشغل والإنتاج قد إيه، مقابل اهتمامه بالناس والروح المعنوية. خلينا نشوف الخريطة دي بتطلع لنا إيه. على الأطراف خالص في الخريطة دي عندنا نقيضين. الأول هو مدير الإدارة العلمية أو 9-1، وده تركيزه الأقصى على الإنتاج وبس، وبيتعامل مع الناس كأنهم تروس في مكانه. الناحية التانية العكس تماماً، مدير الإدارة الاجتماعية أو 1-9، وده بيتعامل مع الشغل كأنه نادي اجتماعي، أقصى اهتمام براحة الناس ومزاجهم، بس للأسف الشغل بيقع والإنتاج بيضيع.
في حالة تانية بقى بيسموها الإدارة المتساهلة أو 1-1، وده باختصار مدير مكبر دماغه لا مهتم بالشغل ولا بالناس. لكن الهدف المثالي اللي دايما بندور عليه هو الإدارة الجماعية اللي هي 9-9. ده المدير السوبر اللي بيقدر يخلق بيئة عمل قوية جدا مبنية على الثقة، وبيطلع أحسن إنتاج من فريقه وهم في قمة الرضا. واللي محشور في النص بينهم بقى مدير بيسموه الإدارة المتأرجحة أو 5-5. ده عامل ليه البندول، شوية يقرص عشان الشغل، ولما الناس تتخنق يرجع يرخي عشان يصالحهم ويبعد عن الصراعات. هو دايما بيحاول يمسك العصاية من النص، بس النتيجة للأسف دايما بتكون أداء متوسط ومفيش أي تميز. وأخيراً جت النظرية الموقفية الحديثة عشان تصحح كل المفاهيم. النظرية دي بتقول بمنتهى الوضوح إنه مفيش حاجة اسمها أسلوب قيادة سحري ينفع لكل زمان ومكان. أفضل أسلوب بيعتمد كلياً على ظروف الموقف، طبيعة المهمة، وديناميكية الفريق. يعني القائد الشاطر بجد هو اللي عنده المرونة إنه يغير جلده وأسلوبه حسب الموقف اللي قدامه. وإحنا بنختم تحليلنا النهاردة التحدي الحقيقي ليكم دلوقتي. بصوا على بيئة شغلكم بصدق. إدارتكم أو التيم بتاعكم واقع في أي مربع من الشبكة الإدارية اللي اتكلمنا عنها؟ والأهم بقى، إيه الخطوات العملية اللي ممكن تتنفذ من بكرة الصبح عشان تسدوا الفجوة وتقربوا للإدارة الجماعية المثالية؟ النظريات حلوة جدا، بس التطبيق هو اللي بيعمل الفرق الحقيقي. شكراً لمتابعتكم وأتمنى تكونوا استفدتوا.